صباح الخير يما، علاش شقيتي روحك بهذا الشيء كامل؟ الميكروبات ينتشروا في كل مكان، على بها جبت معايا ما جافيل. ايما Aigle Javel ما كانش احسن للتطهير. Aigle Javel يقضي 100% على الميكروبات والجراثيم. Aigle في دارك في طبعتها الثانية، 4 أسئلة 4 هدايا. منتوجات Aigle للتنظيف لمدة 3 شهور، une tablette شابة بزاف، une machine à laver، والجائزة الكبرى طقم من ذهب يعني une parure en or. يا درى العائلة تاع اليوم وين راهي قادرة تلحق؟ مرحبا بكم معنا في حصتنا وحصتكم Aigle في دارك. مرحبا بكم مشاهدينا في حصتكم جاوب تربح Aigle في دارك. كما راكم تشوفوا رانا في ولاية بومرداس، عاودنا ولينا وهذا بطلب منكم. نروحوا دوكا نشوفوا، نروحوا لمدينة قرصو، نروحوا لمدينة قرصو نشوفوا واش من عائلة بعثت لنا اليوم، تبعوني. رانا وصلنا للبنايه، لل bâtiment اللي ساكنين فيه عائلة عمراني. normalement رقم الباب 02، رانا قدام الباب، طبطبوا لهم. هادو تاع الضو. مساء الخير. السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا بكم. جينا وجبنا الريح. مرحبا بكم. الله يسلمك. يعيشك. عائلة عمراني. عمراني معكم oui. يعيشك. حنايا لميا نسعى les invités. Les invités واسمها لميا. الله يبارك. مساء الخير. مرحبا بكم. صباح الخير. ملاح. Aigle في دارك. مرحبا بكم. مرحبا بكم. يعيشك. مرحبا بكم. مشاهدينا رانا دركا مع السيد عمراني. Ça va؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. دير الميكرو. لاباس الحمد لله. Bon, il y a une remarque à madame. Oui. Bon, ma femme, elle s'appelle Amrani. C'est vrai, elle s'appelle le nom de jeune fille Amrani. Amrani, mais moi, madame. Je m'appelle Aqbi. Je m'appelle Aqbi. Oui. Ça. Oui, ça, madame. Je m'appelle Aqbi. صح عقبي. Oui, je m'appelle عقبي. الله يبارك. يبارك فيك. الله يسلمك. مرحبا بكم كمان. انا ثاني عقبي على بالك. عقبي ماشي عقبي. عقبي exact. D'accord. Avec un A. ا كيما انا. Ça fait plaisir. Un A. وانا احنا في بالنا la famille عمراني. Non, c'est vrai. هي عمراني. مالا هي اللي دارت، هي اللي دارت l'inscription. Oui, دارت l'inscription et puis vous avez répondu لها. Oui. قلت لها voilà نجيو هكذا pour bon pour des questions, je ne sais pas quoi, mais مع Aigle, oui. هي normalement تعرف l'émission, c'est pour ça elle a envoyé. D'accord. Ça fait plaisir. مرحبا بكم. ربي يعيشك. Bien sûr. ربي يطول عمرك. الله يسلمك. Ça fait plaisir هكا راني عرفت un cousin quand même. هاد l'émission elle m'a servi. يعيشك. حبيت نسقسيك en 2000 قريب ومن بعد يقولوا قالت لوليد عمها مزية. شفيت الزنزله كنت هنا انت ولا كنت في بني عمران؟ وشفيت الزنزله انا le moment هذاك كنت في بني عمران exact في واد جنان. بصح قريبه حسيتو لها bien. Bien sûr. حنا كنا في دار البيضاء حسينا لها très très bien. Alors نتوما هنايا بالبزاف. تقدر تقول لنا la date تاع الزنزله، اليوم الشهر والسنة وشحال كانت Bon, la date c'était le 21 mai 2003. Le 21 mai 2003. Bon, l'ancien ou le moment هذاك à 6,8. Axure. Oui. D'accord. ان شاء الله يكون جاوب صحيح. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا ربي. Ça m'a fait vraiment plaisir. Merci beaucoup. يعيشك. نجوزو نشوفوا سؤال ثاني ونعاودو نولو عند mon cousin باش نشوفوا واش جاوب، واش من الجواب جاوبنا عليه صحيح. لحقنا للسؤال الثاني. مساء الخير. مساء النور. Ça va؟ لاباس الحمد لله، وانت راكي مليحه؟ انا راني bien، راني très bien. انت عقبي ولا عمراني؟ عمراني. عمراني، الله يبارك. تسمى انت اخت مرتو؟ اه. و il paraît ماماكم عقبي تاني. اه. Ça fait plaisir. الله يسلمك. يسلمك. Alors عندي واحد التصويره نوريها لك باش ن poser لك la question وباش نتفاهموا. لا جاوبتي جاوب صحيح تربحي معنا تابلت. ان شاء الله. ان شاء الله. هذا على بالك وشنو؟ اه، code à barres. Code à barres، code à barres، sinon ال code barre. ال code barre كي نديروه في هذيك la machine، في هذاك السكانير. واش يقرا؟ يقرا les traits الكحوله ولا البيوضه؟ Normalement البيوضه. انا دائما دايره في بالي كحوله. Non. علاش بصح واش؟ Parce que les numéros راهم مكتوبين تحت les traits بيوضه هادو، صح؟ شوف Normalement. وما على باليش، بعدا نقول لك الجواب صح. ان شاء الله. Mais صح استناوها، صح، les numéros راهم مكتوبين تحت البيوضه. ان شاء الله. Sûr؟ ت valider la réponse؟ Ah oui, sûr. Sûr. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. نجوز نشوفوا سؤال ثالث مع اختك. اختك الكبيره مع اختها، ونعاودوا نولوا نشوفوا عائله عقبي ولا عائله عمراني واش ربحوا معنا اليوم. صح. مشاهدينا وصلنا للسؤال الثالث، رانا دوك مع مدام عقبي. مرحبا بكم. الله يسلمك. انت اللي بعثتي لنا؟ انا اللي inscrit. انت هي، الله يبارك. الله يسلمك. Alors تعرفي l'émission تاعنا، شحال عندك اللي inscrit تي معنا؟ والله ما على بالي exact. بزاف بزاف ولا شويه؟ Non ماشي بزاف، لا على بالك un mois هكذاك. Bien bien. هكذاك. Bien، رانا ما طولناش عليك. مرحبا بكم. Sûr ما امنتش مع الاولى. انا تاني ما امنتش، جايه عند la famille عمراني نلقى عند la famille عقبي. مرحبا بكم. حبالي يتمسخر وبعد تسمع هذه تضحك، ما فهمتش. معرفة خير ان شاء الله. الله يسلمك. الله يعيشك. Alors على بالك بلي انت السؤال الثالث ليك. السؤال الثالث دائما هو يكون ثقيل شويه parce que فيه une machine à laver à gagner. ان شاء الله. ان شاء الله. السؤال يقول: وقتاش ولات ولايه بومرداس ولايه؟ وقتاش ولات ولايه بومرداس ولايه؟ عد copier دير. نخمم. خمي خمي، تقول نخمم. بالك في 83. لازم تقولي لي une réponse parce que هنا ما نقدرش نقول لك ايه ولا لا، باش كي نتلاقاو في الصالون شكون راهو يغني وليدك؟ 83 راكي sûre؟ ماشي sûre. دوك نروحو نشوفو الا صح في 83 ونشوفو عائلة عقبي واش راح يربحو معنا. جوزو معايا للصالون. مشاهدينا اجتمعنا بعائلة عقبي باش نشوفوا شحال من جواب جاوبونا عليه صحيح واش راهم رايحين يربحوا مع اجل في دارك. بدينا بيك وزا. Oui. راك غايس. راني غايس. سؤالنا كان تاريخ الزلزال اللي ضرب هنايا في ولاية بومرداس. بومرداس. قلت لنا le 21 ماي 2003. 2003. الشدة تاعو 6.8. 6.8 والجواب صحيح. بصحتك. بصحتك 3 mois de produits détergents. Merci beaucoup. بلا مزية، avec plaisir. جبنا دركا ليك قلنا لك السكانير تاع la machine تاع ال code à barres كي واش يقرا، est-ce que الخطوط السوداء ولا البيضاء؟ قلتي لنا البيضاء. البيضاء. الجواب صحيح. صحتك. الله يسلمك. صحتك la tablette. الله يسلمك. يعيشك. مدام قلنا لك واش من العام بومرداس داروها ولايه؟ قلت لكم 83. قلتي لنا 83، فوق قلبك وياك 84. معليش مدام. معليش. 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 بهذا عائلة عقبير ربحتوا معنا une tablette، 3 mois de produits détergents Aigle. يعطيكم الصحة كي استقبلتونا عندكم، يعطيكم الصحة، vraiment ça m'a fait vraiment plaisir. تفضلوا. صحة. يعيشك. وشنو كافي ولاية بومرداس عينت كولاية يوم 4 فبراير 1984. هذه بالضبط مزيان ما قلنا لكش اليوم والشهر. ما نعرفهاش. معليش، يعطيكم الصحة كي استقبلتونا عندكم. Ça nous a fait plaisir, أنا و l'équipe ديالي، وأنا personnellement ça m'a fait plaisir de connaître un cousin. يعطيكم الصحة، نتلاقاو إن شاء الله في ربي يعيشك، نتلاقاو إن شاء الله في ساعة الخير. إن شاء الله. مشاهدينا، ولاد عمي كاع اللي ما نعرفهم شبعتوا. عمراني خير وأنا نجي. وين ما كنتوا في القطر الوطني إن شاء الله نقدروا نلحقوا لكم. ما تنساوش تبعتوا لنا مدام عمران، مدام عقبي انيسة عمراني قالت لنا صافي شهر ملي بعثت لنا ورانا جينا ليها، نتوما تاني بعثوا نقدروا نجوا لكم à n'importe quel moment. استناوني في العدد الجاي وبقاو على خير، وما تنساوش باللي حنا و Aigle اللي يهمنا هو نتوما. هذا البرنامج قدم لكم برعاية آجل.